يما ما ارجع له، ما ارجع له لو يصير اخر رجال بالدنيا ما ارجع له. هسه لو يشيل روحه ويدقها بالقاع ما ارجع له، اني انطرد بهالليل. شلون اجيك يما شلون اجيك؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ وجعت جدي، مو دا نلغي، مو دا شوفنا نحكي. نحكي؟ بيتنا. يما ما ارجع له، ما ارجع له. ذول قعدوا على حلقي يما في الدقيقة، شوية واخابرك، شوية واخابرك، شوية واخابرك يا معوده. خير ام سمير خير. خير لي يصيبك داده، خير لي يصيبك. لا لا قصدي خير، ايش عندك؟ عندنا؟ ها بعد حط خشمك بنص مصايبي وبنص مشاكلي، ايش عليك انت؟ صديقه لابو سمير حبيبي، اصلا انت واحد يموت من الثاني وواحد يحكي على الثاني. لا يعني انا قصدي يعني العوائل تصير بيناتها، يعني ما صار البطن تتعارك، ما بيها شيء. هذا اي نريد نعرف مشكلتك شنو؟ ايش عليك انت؟ ايش عليك؟ ايش عليك؟ فد يوم طبيت بينك وبين رجلك، فد يوم سالتك على شيء خاص بيناتكم، ترى هذا فضول عيب. صدق عيب صدق صدق عيب شوية، خلوا عندكم اصول، اصول الجوره ما تقول هالشكل، يطبون بنص المشاكل. صح صح، زين انت روح لاهلك، اهلك مو بالعطيفيه؟ كان استحيت على شواربك. ترضى مرة جيرانكم وحد هوية جهالها تدق المشوار منا للعطيفية بتاكسي وحد. زين انا اوديش بالعطيفية، انا اوديش بالتاكسي. ما محتاجتك، شكرا. على كيفك عيني، نريد نفتهم ايش وقت ترحين بالضبط، باكر عقبه؟ ما اروح لا باكر ولا عقبه ولا بعد اسبوع ولا بعد شهر ولا بعد سنة. يلا ايش عندنا؟ ما تقول ايش عندنا قابل احنا، ايش فاتحيها؟ بعدين الناس صوت الجهال نايمين. ايش عليك بالجهال؟ منيمتهم بفراشك، منيمتهم بسريرك، منيمتهم بمهجومتك، اعرف الاصول ونيمتهم هنا، قوموا انطمروا بقبتكم. ننطمر النوم. ايه ننطمر. اخمدوا يابا. خوش انه من تريد تنامين طفي الضوء، زين؟ اطفي ونص، يلا يلا قومي يلا قومي. يلا عرضوا اشتافكم، يلا يلا امشي يا معود امشي. يلا احكي ويا امي، احكي ويا امي. ها يما، يما قوم شلعوا من على فادي، لا تلحين يما، ما ارجع له، ما ارجع له لو تطلع نخله براسه ما ارجع له، ما ارجع له، لا تلحين يما، صدق كذب. ها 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 دقيقة دقيقة، ها صوتك عالي كلش للغرفة واصل. قلت لك روح اخمد بغرفتك لو ما قلت، قلت لو ما قلت، قلت لو ما قلت. يابا قلتي بس الجهال نايمين على كيف. روح اخنس جوا. ماشي.